السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن أخبار المساء أخبار مدوية: خلاف حاد بين أعضاء مجلس إدارة الزمالك بسبب أزمة الإمارات. اتجاه داخل اتحاد الكرة بإقالة لجنة الحكام. نكشف تفاصيل أزمة رمضان صبحي مع بيراميدز. إبراهيم نور الدين ليس له سلطة استدعائي للتحقيق، وجهاد جريشة يصرح. وبفرمان العميد عودة 5 نجوم إلى منتخب مصر. وفي البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. نشب خلاف حاد بين أعضاء مجلس إدارة نادي الزمالك في الاجتماع الذي تم انعقاده أمس لبحث العقوبة التربوية لثلاثي الفريق عبد الواحد السيد مدير الكرة، ولاعبي الفريق نبيل دونجا ومصطفى شلبي على خلفية أزمة الإمارات. وأكد الإعلامي أمير هشام على قناة النهار أن مجلس إدارة نادي الزمالك عقد اجتماع أمس بدون محمد طارق، وشهد ارتفاع في الأصوات وبعض المناوشات والخلافات بين أعضاء مجلس الإدارة. وقال أيضا السبب هو أزمة كل من عبد الواحد السيد مدير الكرة ونبيل عماد دونجا ومصطفى شلبي ثنائي الفريق، وكان هناك انقسام شديد حول العقوبة التربوية ضدهم على خلفية أحداث السوبر المصري في الإمارات. وأضاف أمير هشام أن البعض يرى أنه لا بد من وجود عقوبة، والآخرين رفضوا الأمر، وهو ما سبب الخلاف الحاد بين أطراف مجلس إدارة نادي الزمالك. وقال أمير هشام أيضا تم مناقشة موقف جوزيه جوميز المدير الفني وطلباته بعدما تم تسليمه مستحقاته كاش بالدولار، مما جعل المدير الفني يتمسك بضم جناح أيسر أو تحديدا أيضا إيجاريا، والذي سببت خلاف بين المجلس أيضا. وأوضح أن محمد طارق عضو مجلس إدارة نادي الزمالك تخلف عن التواجد في اجتماع الأمس، وهو ليس الغياب الأول. وأشار أن غياب محمد طارق عن المجلس تسبب في تساؤلات البعض عن هل غيابه بسبب استمرار خلافه مع هاني شكري عضو مجلس الإدارة. وأكد أن اللائحة تنص على حال غياب عضو المجلس 3 اجتماعات متواصلة أو 6 اجتماعات متفرقة يتم إسقاط عضوية المجلس تلقائيا. واختتم قائلا أن غياب محمد طارق بالأمس هو الأول في السنة الجديدة، وحال استمراره في عدم الحضور للمدة المحددة للائحة سيتسبب في إسقاط عضويته من مجلس إدارة نادي الزمالك. من المعروف أن محمد طارق هناك خلاف كبير بينه وبين عضو مجلس الإدارة محمد طارق وهاني شكري، في خلاف حاد بينهما. اتجاه داخل اتحاد الكرة بإقالة لجنة الحكام بعد الأزمة الأخيرة لمباراة الزمالك وبيراميدز. فقد تؤيد أصوات مجلس إدارة اتحاد الكرة بإقالة لجنة الحكام بعد الأزمات التحكيمية التي شهدتها اللجنة مؤخرا، رغم عدم خوض أسبوع واحد فقط من مسابقة الدوري. وأكد مصدر داخل اتحاد الكرة أن هناك أعضاء من اتحاد الكرة تحدثوا بالفعل مع جمال علام رئيس المجلس وخالد الدرندني نائب رئيس الاتحاد بضرورة إقالة لجنة الحكام وإسناد إدارة اللجنة لعزب حجاج أو أي خبير مصري حتى يتم تعيين مجلس إدارة جديد للاتحاد، والذي عليه أن يسند المهمة لخبير أجنبي مثلما ترغب الأندية. وتابع أنه ما يحدث في تصفية حسابات والمعارك والمشاكل والأزمة بين محمد فاروق وبين إبراهيم نور الدين وبين جهاد جريشة، ونحن كمجلس إدارة اتحاد أيقنا أو أبقينا على اللجنة حتى تدير التحكيم لفترة مؤقتة دون الدخول في أزمات، ولكن ظهور الأزمات التحكيمية للإعلام أمر لم يحدث من قبل بهذا الشكل، وفضيحة بكل المقاييس للجنة الحكام واتحاد الكرة المصري. وقد أكد الحكم محمد عادل كذبا أن التسجيل الصوتي المسرب والمنسوب له عن المحادثة التي دارت بينه وبين محمد سلامة حكم الفار في مباراة الزمالك والبنك الأهلي أنه مزور ومفبرك. وأضاف محمد عادل خلال تصريحاته أن التسريب الصوتي مفبرك،
وسيتقدم ببلاغ لمباحث تكنولوجيا المعلومات والنائب العام. وسادت حالة من الاستياء داخل اتحاد الكرة حول حرب التصريحات والتسريبات من لجنة الحكام. ورفض اتحاد الكرة فكرة تسريب التسجيل الصوتي لمحمد عادل مع محمد سلامة حكم الفار والبنك الأهلي حكم مباراة الزمالك والبنك الأهلي في الأسبوع الأول. وأكد مصدر داخل اتحاد الكرة أن المجلس سيتدخل في الأزمة خاصة بعد الجلسة مع الحكم إبراهيم محمد عادل، والذي نفى بأنه لم يصدر منه أي حديث أو لفظ مع حكم الفار مثلما تردد، وعلى اللجنة أن تظهر التسجيل أو يتم إرساله إلى النيابة. تصريحات محمد عادل خلال الجلسة كانت صادمة، لذلك سيحقق الاتحاد مع اللجنة وسيتم التدخل لحل الأزمة لاتخاذ القرار المناسب، هل بإيقاف محمد عادل وميدو سلامة أو ماذا يفعل اتحاد الكرة، أو يقيل لجنة الحكام بالمرة محمد فاروق مع إبراهيم نور الدين وتعيين لجنة جديدة تدير الاتحاد المصري أو لجنة الحكام مؤقتا لحين أن يأتي المجلس الجديد. أحمد شوبير يكشف تفاصيل أزمة رمضان صبحي مع بيراميدز. هذا ما كشفه الإعلامي أحمد شوبير عن وجود أزمة بين رمضان صبحي وناديه بيراميدز خلال الفترة الماضية، حيث قال أحمد شوبير: تواصلت مع مسؤولي بيراميدز قالوا لي إن كان في أزمة مع رمضان صبحي ولكن لم تستغرق ساعة. الأزمة كانت بسبب مكافآت الكاس ورمضان لم يحصل على مكافآته، وهنا حدثت الأزمة. رمضان غضب لأنه أيضا كان مصاب وهو شايف أنه يستحق أن يحصل على المكافأة. المسؤولين في بيراميدز قالوا له: أنت ما تلعبش ولا ماتش في الكأس، أو ما لعبتش ولا ماتش في الكأس، عشان كده مالكش مكافآت. وحصل عتاب وهو كان زعلان، بس الموضوع خلص مع السرعة. وأتم شوبير ما أعلمه أن رمضان صبحي ضمن قائمة بيراميدز في المباراة القادمة. جهاد جريشة يصرح: إبراهيم نور الدين ليس له سلطة لاستدعائي للتحقيق، حيث كان رد جهاد جريشة الحكم السابق على تحويله للتحقيق بعد قرار من إبراهيم نور الدين مسؤول التطوير في لجنة الحكام. وكان إبراهيم نور الدين قد أعلن أنه أبلغ مجلس إدارة الاتحاد المصري باستدعاء جهاد جريشة إلى التحقيق بعد تصريحه بأن لجنة الحكام تحتاج إلى إعادة هيكلة من جديد، قائلا: تتغير وتيجي على المحارة. وقال جريشة خلال تصريحات لبرنامج الهدف على قناة أون تايم سبورت: لم يحدث معي تحقيق، وإبراهيم نور الدين ليس له سلطة لاستدعائي على الإطلاق للتحقيق. جهاد جريشة لا يخضع لسلطة المدير الفني للجنة الحكام. جهاد جريشة عندما يتحدث سيكون مع رئيس لجنة الحكام أو رئيس الاتحاد. الذي حدث هو تسرع من أخ أصغر، وأعذره في التصريحات المتسرعة، مع الوقت سيهدأ. هذه سخرية جهاد جريشة من إبراهيم نور الدين. وعما يتردد عن تسريب مكالمة الفار بين حكم مباراة الزمالك والبنك الأهلي مع حكم الفار، أوضح: إذا كان صحيحا فهذه كارثة، عدم أمانة، لا بد أن يحاسب من فعل ذلك، وليس فقط ذلك بل يتم شطبه لأنه أيضا رجل غير أمين. نحن نحتاج إلى تغيير شامل، نحتاج إلى إقالة محمد فاروق وإقالة إبراهيم نور الدين وتعيين لجنة حكام جديدة. أخيرا، حسام حسن يضم إمام عاشور وحسام عبد المجيد مدافع الزمالك ورمضان صبحي لاعب بيراميدز إلى صفوف المنتخب، كما اقترب أحمد فتوح من العودة إلى منتخب مصر. وفي النهاية أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.